مهمة فضائية عادية جدا، بس يا صديقي مفيش حاجة بتمشي زي ما انت مخطط لها 100%. لأن فجأة بيحصل عاصفة كونية غريبة مليانة إشعاع كوني. الإشعاع الكوني بيخترق جسم الأربع أشخاص اللي في المهمة، وعايز أقول لك إن الإشعاع الكوني ده بيغير تركيبة جسمهم البيولوجية، وكمان بيغير حياتهم 180 درجة. إحنا هنا في أول خطوة، بس أول خطوة ناحية الخطر ولا أول خطوة ناحية أبطال خارقين؟ ده اللي هنعرفه في فيلم ذا فانتاستيك فور فيرست ستيبس 2025، وده أول فيلم في المرحلة السادسة من عالم مارفل السينمائي، من إخراج مات شاكمان، من بطولة بيدرو باسكال، فانسا كارفي، جوزيف كوين، وإيبي موس باتراح. حكايتنا بتبدأ في عالم موازي اسمه إيرث 228، في مدينة شكلها كأنها من الثلاثينات كده، لكن بتكنولوجيا خيال علمي الستات المستقبلية. يظهر فريق خارق معروف من زمان باسم فانتاستيك فور، بس المفاجأة دي أول مرة العالم يشوفهم، رغم إن الناس حاسة إنهم موجودين من زمان، وكأن في حاجة مش مفهومة بتحصل في الزمن نفسه. بيبدأوا يعيشوا حياتهم بعد الإشعاع الكوني اللي تعرضوا ليه في المهمة الفضائية. الإشعاع الكوني ده مش بس غير حياتهم، ده فتح بوابات طاقة كونية وخلت كل واحد فيهم يتحول لكائن خارق. ريد بقى جسمه يطول زي البطاط ويعمل بيه أشكال، وزوجته سو بقت تقدر تختفي وتصنع دروع من الطاقة، وأخوها جوني بقى عبارة عن شعلة نار وكمان بيقدر يطير، وصديقهم بن بقى صخرة حية بعضلات ضخمة وقوة خارقة. ويحاولوا يتعايشوا كأبطال وكعيلة، بس القوة دي مش نعمة، لأنها بتبدأ تأثر على نفسيتهم وعلاقتهم ببعض، وده أحد الجوانب الإنسانية اللي الفيلم بيركز عليها. وهنا يا صديقي كان اسمه جالاكتوس، بيرصد طاقة خارقة اتولدت نتيجة تجربة فاشلة في الفضاء عملها فريق فانتاستيك فور، والطاقة دي رجعت معاهم الأرض. وأنا عايز أقول لك يا صديقي إن جالاكتوس ده اسمه في عالم مارفل أكل الكواكب، وأظن أنت كده فهمت هو هيعمل إيه في كوكب الأرض. وبسبب الفانتاستيك فور كوكب الأرض بقى مليان طاقة كونية مش طبيعية، وده بالنسبة لجالاكتوس وجبة دسمة جدا. بيبدأ سباق مع الزمن مش بس لحماية الأرض، لا هم عايزين يفهموا إيه السبب الحقيقي اللي خلى جالاكتوس يختار كوكبنا دلوقتي. كل ما يقرب الخطر كل ما الصراعات الداخلية بين الأبطال بتزيد، والصراع النهائي مش بيكون مجرد معركة عضلات، لا ده هيبقى صراع بين العلم والعاطفة والتضحية. المعركة بتحصل في السماء فوق الغلاف الجوي بين طاقة الكون والغضب البشري. كل ضربة ليها ثمن، وكل لحظة فيها ممكن تكون الأخيرة، لكن النتيجة مش مجرد انتصار، لا دي لحظة ميلاد رمز جديد، حاجة أعظم من مجرد فريق. بيتولد أمل جديد مش بس من أجل الأرض، لا ده من أجل الكواكب التانية اللي لسه جالاكتوس ناوي يدمرهم، واللي بدأ كأول خطوة لقدرات الخارقين تحول لأول خطوة في حرب طويلة ضد الظلام الكوني. ولو وصلت لغايه هنا يا صديقي ما تنساش تعمل متابعه عشان وجودك هيفرق معانا، ولايك وشير وقول لنا في الكومنتات لو انت فجاه بقى عندك قوه خارقه هتنقذ العالم ولا هتسيطر على العالم. وسلام.